السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وهي جهيد زفيزف. خويا قبل لا نبداو ما تنساوش j'aime، commentaire و partage. عاونونا، ماشي بالسيف عليكم هذه، عاونونا باش نطيحوا التبليغات، باش ما نخلوش يعني الناس جماعة الماتش يتعاود يزيدوا يكذبوا عليكم. 8 اشهر يعني كذبة تعطيك خطرة، ماشي نبدا تصيبوها قالبة في الكذب، تقعدوا تكذبوا على ناس يعني ربما متعاطفين، بصح ماشي كيما تصيب واحد متعاطف معك، تصيب خوك يعني عسل ما تاكلوش كاع. ها انتم واحد امنكم خطره، بصح شرغام بصح سهله. رجعوا كونوا رجال، كونوا رجال ورجعوا رجال يعني، وتكلموا كلمة الحق، ماشي تجي تحرف كلام ولا تجي تكذب ولا تجيب في مخيلات تاوعك تكذب. لا، ماشي كيما هكا ذراري صغار، اطفال صوفيا، ماشي كيما هاك. لا، هذه اللي نقولها لكم هذه يا جماعه. على هذيك نقول لكم باللي اليوم جهيد زفيزف وين انهاء مهام جهيد زفيزف رئيس مدير العام، يعني تعيين كمال عاشوري خلافة له. هذا جهيد زفيزف يعني ولا عنده شرع 9 ولا 12، راه كاين شرع. المهم كاين شرع تاعهم مع الناس اللي داروا des grands blessures في كرة القدم الجزائرية، يعني وين خلاو des traces في المنتخب، في كرة القدم الجزائرية، كما يقولوا خلا une trace في le cœur، في القلب، خلاو واحد les traces، يعني صدمات كبار داروهم. يعني انت يا دروك خلينا من زطشي وخلينا من الشاب ديال عمارة، نهضروا على هذا زويزف. هذا مسيو زويزف يعني وين داه شوية غرور. هو كان يخدم، يعني كان باين مع الحاج محمد راوراوة، يعني كي يكون باباك عنده الرزق وعنده يكون باين، وهو اللي يعطي التخطيط حتىيا، وعنده ولادو 5 ولا 6 ولا 10 ولادو ونسابو، يقول انت هاش تخدم، انت هاش تخدم، انت هاش نعطيك، انت هذيك خوتي، انت تضرب هذيك، يعني والمراقبة عليهم. هذه من شهر شهر نجي نطيح لك وتشوف عندك وتشوف زين الفلاني وتشوف يعني تولي تخدم وخايف من المحاسبة. حنا نهار اللي جا هذا والي هذا زفيزف ك manager فرحنا، انا واحد من الناس فرحت manager، فرحت manager، لكن دخل في امور لا تعنيه، يعني وداوه لقطر، قعدوه في قطر. اروح تشوف انت غادي نديرو تقبل رئيس اتحاد، صابوه يعني حرحاره، عنده صابوه عنده الحرحاره رفرافه، باغي رئيس اتحاد. اروح تشوف، حنا بروحنا نحوسوا على واحد ندوروا به عام ولا عامين، عام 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 ندوروا به Coupe d'Afrique اللي جاية الاقصاء نحصلوا في زويزف، يعني رئيس اتحادية كي والو منا منا منا، اقلعوا خلوا المدرب، اقلعوا رئيس اتحادية. ولات بالمقلوب عندنا في الجزائر، ولات عندنا بالمقلوب، يعني قلع رئيس اتحادية وخلي مدرب. المهم وين داوه لقطر نهار اللي لعبنا مع ايران في قطر، داوه تفاهموا معاه، وانا هدرتها في وقتها وما زلت انا شوبير، مازال شوبير، شوبير مازال شوبير، هدرتها في وقتها هنايا، قلت له يا جهيد زويزف راهم عرضوا عليك وانت قبلت رئيس اتحادية، بصح شتايا داروا لك نقاط، قالوا لك هذه ما توشيهاش، وهذه ما توشيهاش، وهذه تجي فوق الاعلام تاع الجزائر، وهذه تجي فوق الاعلام تاع الجزائر، وهذه تجي فوق الاعلام. عطاوه بزاف نقاط قبل بهم من اجل يكون رئيس اتحادية، والضمانات من عند المدرب، والضمانات يعني كان هذاك مستشار تاع الرئيس كان هو تعقلوا عليها. بانت له باللي يكذب وما كاش normal عادي. حق ما انا قلت لك يا سي زفيزف، قلت لك غادي تولي تقلب ال dossier كيما هكا، تقلبه، تقلب هنا تحت، تسني ودير ال cachet تاعك وبلا ما تقرا، وغادي انت تباصي. قلتها لك ولا ما قلتها لكش؟ قلتها امام الله، الناس لا معاقلين، انا معاقلين. واش قلت لك؟ قلت لك انت غادي تباصي. وانايا والله لا هذا الهضرة شوية كنت ناسيها، بصح كثر خير الناس اللي يرسلوا لي les vidéos، يقولوا لي سبحان الله شوبير انت هاوي تهدر. ماشي انا ما دريت، انا ما دريت، انا كانت عندي المعلومه. لازم تتفاهموا، انا كاين تليفون الاحمر، ها هو وين التليفون الاحمر. انا ما دريتش، انا ما ندريش، انا ما ندريش. انا باش تكون في لسانكم، انا كي هدرتها ماشي طاح عليا وحي، لا، انا المعلومة كانت عندي. من des fois من القطر تجي معلومه، شوفي اش كاين، اش كاين، اش كاين، اش كاين. قالوا له يا ودي صوالحنا يبقاو فوق الاعلام تاع الجزائر، الاعلام تاع الجزائر يقعد تحت وانت تقعد فانيك تحت معاه، انت سني برك. ولاو يجوا يعني اوامر من قطر، حتى تجديد تاع يعني كاع ال programme تاع négocier، يعني تاع المدرب منا كل جا من قطر، رسل لهم les messages. تعقلوا نهار اللي قلت لكم l'entraîneur اللي فات، قلت لكم راه باقي وبكل امتيازات تاوعه وبدون اهداف. الناس ولا تضحك عليا. ها ولا الفيديو كثر خير، هذا موح رسله لي، قال لي شوبير والله راك هادرها، قال لي هيا لا وين راك هادر، رسله لي اليوم، قال لي هيا راه في الفيسبوك راهي يدور، قال لي شوبير راك هدرتها وها ولا وين راح. ما قلت لكم المدرب باقي وبكل امتيازات وبدون اهداف. الناس ولا تضحك عليا ولا تعاير فيا. بصح انا هدرت، انا جاتني معلومة هدرتها، انتم عايرتونا ومن بعد بان كلش. تما انا ما كذبتش. انتظروك زبيزب، وخاصة وين جبدوا لك l'affaire، روح درت من هذا رو عليك، من هذا رو عليك، يعني درت contrat مع الاديداس الام، راك عاقل عليها، الاديداس الام. ومن بعد خليت 6 شهور الناس تخدم. ايوا نقول لكم لو كان تعرفوا يا جماعة، خليها الايام هي اللي غادي تكشف. انتم عقلوا باللي انا كان نقول لكم على بالي شكون هو. كاين زوج تاع الناس اللي داروا معاه الزاتي، اللي دار معاه contrat في بار في سانتيتيان وراه هارب في قطر. لو كان تعرفوا شكون اللي يخلص عليه، شكون اللي راه لاقي المصروف ويخلص عليه l'hôtel ولاقي له المصروف تاعو فماك راه هارب وقاعد في قطر، والله ما تامنوا يا جماعة، والله ما تامنوا، والله ما تامنوا، والله العظيم راني نقول لكم. تما راك داخل معاه، تما انت كان les affaires، انت كنت تدي دراهم كيما انت خاطر، انت كبير، انت حاجة كبيرة، انت كي تخلص l'hôtel وتخلص المصاريف كاع تاع واحد راه هارب من القضاء الجزائري، انت كيما تخلص عليه؟ انت خاطيك، انت كيما تخلص عليه؟ انت كي راك تخلص عليه؟ هنا النقطة، ومن بعد نعاودو نرجعو للسطر. زبيزف انت اللي درت contrat مع شركة الأم اللي جاية في تما اللي جاية في دبي، درت معاهم بصح مسيو زبيزف على دسيت تاع ال contrat تاع اللي دارها زاتشي، خاطر كانوا يتحكموا فيك، كانوا يتحكموا فيك. انت نهار اللي خرجت قلت لهم الكابا ما بقاتش، بصح زدت 6 شهور الناس كانت تجيب تدي وتدي وتجيب، يشرو يعني تاع 3 اورو هذيك ولا ويجيبوها هنا يبيعوها مقيومه 4 ملايين. شحال كانوا يدوا دراهم؟ 3 اورو كانوا يديروها facture ب 4 مليون جزائرية. والاياميه اللي غادي تكشف، ماشي شوبي راه يوصل لكم معلومة برك. انا واحد من الناس نوصل لكم معلومة، هذا ما كان ما يسأل. انا ما كليت معاكم، ما شفتكم ما والو، بصح استاهل المعلومة عندي، بصح استاهل عقلوا عليها مليح، عقلوا عليها مليح. اللي راه يخلص l'hôtel ويخلص المصاريف على السيد اللي راه هارب في قطر، غادي كي تسمعوا اسمه. والشكام الكبير واللي يشكم بزاف، يشكم بزاف، راسو غادي يولي في المؤخرة تاعه، خاطر ما غاديش يامن. Tu vas voir. القاوري قال لك tu vas voir. انا نقول لكم.